السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل طقم بناتي مكون من جاكيت وبنطلون. شرحنا مع بعض في الفيديو اللي فات طريقة عمل الجاكيت زي ما احنا شايفينه قدامنا، وفي الفيديو ده إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل البنطلون. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسع أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا طبعا زي ما قلنا مع بعض بنشتغل في الطقم كله بلونين. لون بيكون هو لون البنطلون، وهو اللون اللي بطعم بيه الاحرف اللي هي طبعا بتكون عندي في الجاكيت، وكمان الفيونكات والسلاسل اللي ببتدي اعملها بس مجرد زينة كفيونكة او اطار حوالين الجاكيت. البنطلون كله بيكون لون واحد وما بدخلش فيه اي لون تاني. طيب، عدد سلاسل البداية لمقاس البنطلون بناخد مقاس دوران الصدر بالكامل، وببتدي اعمل سلاسل بداية على اساس العدد دوت، وعلى الاساس دوت ببتدي اشتغل الكمر الخاص ببنطلون البيبي، او طبعا البنوتة. لو حابة تعملي طقم البنوتة كبيرة هي برضك هيكون حلو جدا جدا وجميل. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بستخدم زي ما قلنا مع بعض في الفيديو السابق خيط صوف متوسط سمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، لكن مش شرط انك تستخدمي خيوط صوف. انت ممكن نستخدم خيوط صوف، وممكن كمان نستخدم الخيوط القطن او اي نوع انت حابه. نبتدي مع بعض. بسم الله. بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، وابتدي اشد خيط البداية بقى في العقدة البداية. في المرحلة دي ببتدي اكون مجموعة سلاسل. هي بتكون لو خدنا بالنا ان دوران الصدر بالكامل بعد ما بنوصل لاخر سطر، لما بنكون خلاص وصلنا لمقاس الزاوية المناسب، بيكون هو المقاس اللي احنا بنشتغل عليه، عدد الغرز اللي بشتغل عليها لقمر البنطلون. طيب، انا عندي هنا ختمت ب 48 سلسلة، هنزود عليهم بس سلسلتين وابتدي اشتغل على 50 سلسلة اللي هو ايه الجزء الاول من البنطلون. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 50 سلسلة، وهو طبعا مقاس دوران الصدر بالكامل. بعد ما كملت 50 سلسلة، وزي ما انت حابة تعملي اوسع، حابة تعملي اقل، مفيش اي مشكلة من عدد السلاسل. بتقيسي الوسط عند البنوتة وبتعملي عدد سلاسل بداية على الاساس دوت. هبتدي بس بعد السلسلة بتاعتي وبروح لأول غرزة اشتغلتها، بدخل واضيف معايا كمان خيط البداية واسحب الخيط واخرج من تحتهم، وتحت الحلقة اللي عندي الابرة بغرزة منزلقة. هبتدي ارتفع سلسلتين وبنأكد مع بعض. انا كتير بنشتغل بطريقة ارتفاع سلسلتين دول. بأكد يا بنات عشان بيجيلي كتير اسئلة، هل السلاسل دي من العدد الغرز اللي بشتغلها؟ لا، مش من العدد. السلاسل دي مش اكتر من سنادة بتسند لي الغرزة بتاعتي، لكن انا مش بعتبرها من العدد. هي مجرد حاجة بس بتوصلني للارتفاع او لارتفاع مقارب للغرزة اللي انا هبتدي اشتغل بيها. سواء طبعا انا بشتغل دلوقتي غرزة عمود بلفة. طيب يا رندا، لو انا بشتغل غرزة اقل من العمود بلفة، بشوف ارتفاع الغرزة اللي انا بشتغلها واقلل عنه سلسلة. وعلى الاساس ده طبعا السلاسل اللي برتفاعها بتكون مجرد سنادة مش اكتر من كده. هبتدي داخل الفراغ الاول هو ببتدي اكون عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل داخل نفس الفراغ لاني انا مشتغلتش فيه لسه. اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. بسحب الخيط واخرج من حلقتين، وفوق كل عمود بلفه في الحلقه الخلفيه الباك لوب بدخل ومعايا كمان خيط البدايه على الابره وبشتغل غرزه عمود بلفه واحد. والسطر بتاعي كله بيكون غرزه عمود على كل غرزه سلسله بتقابلني. اكمل السطر كله بغرزه عمود لغايه ما اوصل للنهايه وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر ببتدي في اول غرزة اشتغلتها. طبعا السلسلتين احنا ملناش علاقة بيهم، انا ليه علاقة باول عمود اشتغلته. تحت حرف الفي الضلعين الامامي والخلفي بدخل اسحب الخيط واخرج كمان من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. كده بيكون قمر البنطلون زي ما احنا شايفينه اهو جاهز معانا. وهو هتبصوا تلاقوه ايه قد المكان اللي هو بيكون دوران الصدر بالكامل. ده طبعا عندي وش وظهر، وزي الجاكيت بالظبط وش وظهر اهو نفس المقاس موجود عندنا، وهو ده المطلوب طبعا. في بنات هيقولوا لي يا رندا مقاس الصدر بيكون اكبر شويه من مقاس الوسط. احنا مش عايزين حاجه ضيقه، يعني انا عايزه اشتغل دايما على حاجه تكون مبحبحه شويه على البيبي، بنوته او ولد. احنا طبعا ممكن نعمل بنطلون لولد بس باستثناء الجزء الاخير، مش هنعمله طبعا بغرزه الصدفات، لا هنكمل بطريقه غرزه العمود بلفه بس بنفس الطريقه، بدون طبعا الجزء الاخير من البنطلون ده.
بعد كده هبتدي اشتغل 4 سطور او 5 سطور على حسب عدد السطور اللي انت حباها او ارتفاع القمر اللي انت حباه الاسوره للبنطلون. هنشتغلها بغرزه البريد الامامي والبريد الخلفي اللي هي طبعا غرزه البليسي. هرتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هي مجرد سلاسل ارتفاع فقط لا غير. هبتدي الف الخيط على الابره واروح لاول عمود ابتدي اشتغله غرزه عمود امامي. يعني ممكن نشتغل 2 امامي وواحد خلفي، او 1 امامي وواحد خلفي، او 2 امامي و2 خلفي، يعني على حسب الترتيبه اللي انت حباه. تعالوا نشتغل 2 امامي و2 خلفي، هيكون شكلها حلو جدا، او واحد واحد. تعالوا نخليها واحد واحد. بيكون عندي قبل العمود فراغ. طبعا انا هنا هعتبر العمود اللي قبل الفراغ هو العمود اللي قبل السلسلتين بردك، لان انا بعتبر السلسلتين دول مجرد بس سناده للعمود الاول. فعندي هنا قبله فراغ وبعده فراغ. من امام الشغل ببتدي ادخل في الفراغ اللي قبله، ارفع العمود عندي على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات زي اي عمود بلف عادي، بسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. العمود اللي جاي عمود خلفي، بلف الخيط. هاجي بقى اشتغل منين؟ من الامام كده؟ لا، من الخلف. وما بشتغلش كمان تحت حرف الفي نهائي، من الخلف. قبل العمود فراغ بدخل منه، ادفعه تحت الابره هو المره دي، واخرج من الفراغ اللي بعده. اصبحت انا دلوقتي في خلف الشغل. اسحب الخيط واخرج تاني من تحت العمود. ماشي، نكررها معلش. وكده بيكون معايا 3 حلقات زي اي عمود بلف عادي، بسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. كمان مره بكرر عمود امامي، بلف الخيط على الابره. بيكون كده شغلي من الامام. بدخل الفراغ اللي قبل العمود اللي هشتغله، ارفع العمود على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج. اسحب الخيط واخرج من حلقتين. اسحب الخيط واخرج من حلقتين. عمود خلفي، بلف الخيط على الابره ومن خلف الشغل هدخل الفراغ اللي قبل العمود، هدفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج. اسحب الخيط واخرج من حلقتين. اسحب الخيط واخرج من حلقتين. وبكده بكون اشتغلت عمود امامي وعمود خلفي، او بريد امامي وبريد خلفي. كلمة بريد هي كلمة عمود بلفة، وهي طريقة عمل غرزة البليسي اللي بتكون واحد واحد او 2 و2، او على حسب الترتيبة اللي انت حباه. بكمل السطر بتاعي كله بريد امامي بريد خلفي، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. وطبعا الشغل دوت هتحسوه انه عامل زي الاستيك شوية، بتحسيه ان هو بيضيق الشغل معاكي. هو بيضم الشغل صحيح، لكنه مش بيضايقه، هو مجرد بس حاجة عاملة زي المطاط معايا، وده طبعا المطلوب. انا بسيب السلسلتين واروح لاول غرزة اشتغلتها، بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين، هو مش باين طبعا مكان البداية من النهاية، لان احنا بنشتغل بغرزة البليسيه. والغرزتين السلسلة اللي احنا بنرتفعهم بيمكنونا طبعا ان احنا نشتغل بطريقة مرتاحة، والمكان نفسه ما بيكونش باين عندي زي ما احنا شايفين فين البداية او النهاية. سلسلتين ارتفاع، وابتدي اكرر بقى السطر اللي فات هو بكرره مسافة 3 او 4 سطور كمان. هنا بيكون سهل عليا لان انا مش بشتغل على عمود عادي، انا كده العمود الامامي باين امامي، والخلفي بيكون بارز للخلف وباين ان هو خلفي. هبتدي الف الخيط على الابره وانزل من تحت العمود الامامي. ممكن اسيب السلسلتين كمان وارفع العمود بالشكل ده، شايفينه اهو. بدخل من قبله وارفعه على الابره واخرج من بعده. هسحب الخيط وهخرج واكمل العمود بشكل طبيعي. الخلفي باجي من الخلف، العمود عندي اهو، ببتدي ارفعه واشتغل عليه عمود خلفي. وعلى كل عمود بشتغل عمود زيه بالظبط. الامامي امامي بالشكل ده، والخلفي عمود خلفي زيه بالظبط. هرفعه من الخلف. هكمل السطر ده وكمان بعد منه سطرين او 3 على حسب طبعا عدد السطور اللي احنا هنحب القمر بيه، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر الخامس. طبعا الخامس بداية من السطر الاول اللي احنا اشتغلناه، يعني اشتغلت 4 سطور بريد امامي وبريد خلفي. ابتدي في اول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، بقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. بعد كده هبتدي اشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة، بس عادي المرة دي مش امامي ولا خلفي. يعني برتفع سلسلتين، وفوق كل فراغ تحت حرف الفي بيكون عندي الضلعين على الابرة. ابتدي اشتغل عمود بلفة واحد. كده عمود، 2، 3، 4، رقم 5 هبتدي اشتغل فيها تزايد. انا محتاجه ان انا اعمل بس شويه من التزايد تديني ايه يعني وسع شويه للبنطلون. لو مش محتاجه انك تعملي وسع خلاص ما تعمليش تزايد. هبتدي اشتغل 1 increase
كمان مرة في نفس المكان 2، يعني عملنا تزايد في الفراغ رقم 5، وارجع اشتغل عمود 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 عمود، وفي الفراغ رقم 5 ببتدي اشتغل 2 عمود بلفة. بكمل دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر كده بقى معايا 60 غرزة عمود بلفة. بقفل فوق اول غرزة بغرزة منزلقة، وابتدي لمسافة 5 سطور كمان هبتدي ارتفع سلسلتين واشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس، 1 دبل كروشيه، يعني عمود بلفة واحد فوق كل فراغ يقابلني بدون تزايد بدون تناقص بدون اي حاجة خالص. عمود فوق كل عمود يقابلني، وفي نهاية السطر ابتدي اقفل بمنزلقة في اول عمود وارتفع سلسلتين واكمل 5 سطور. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت 7 سطور مش 5، لاني حسيت ان المقاس 5 هيكون صغير جدا على جسم البيبي. طيب احنا عندنا مباح لينا نشتغل المنطقة دي لغاية كام سطر؟ لغاية 10 سطور، بما فيهم السطر اللي انا بعمل فيه تزايد. طيب انا اشتغلت معاكم سطر التزايد وقلت ان احنا هنشتغل بعد كده 5 سطور. لا، احنا هنعمل بداية من سطر التزايد لغاية المكان اللي هيكون عند المكان اللي هنبتدي نفصل فيه الاقدام. هيكون عندك، انا عندي هنا دول 8 سطور، سطر اشتغلناه مع بعض واشتغلت 7 لوحدي. انتوا تقدروا تكملوا لغاية ما يكون عندكم 10 سطور. كان انا شايفة المقاس عندي بالنسبة طبعا كده اللي عندي هيكون مظبوط جدا. ببتدي في اول غرزة اقفل بغرزة منزلقة. طيب محتاجين ان احنا نفصل بقى البنطلون الرجلين مع بعض. طيب انا ممكن اروح مباشرة للغرزة اللي هتكون عندي في المنتصف، بشوف عدد الغرز بالكامل كام. احنا عدد الغرز عندنا دلوقتي 60، بقسم 30 للقدم دي و30 للقدم دي. طيب انا لو قفلت كده على طول بحس ان الشغل مش مريح شوية. طب هنعمل ايه؟ هبتدي ارتفع 1 2 3، هسحب بس الغرزة دي كده وابتدي اعد الغرز بتاعتي. دي اول غرزة، دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. الغرزة 30 ببتدي احط الماركر علشان ابتدي اشتغل فيها بغرزة منزلق. ده نص كده عدد الغرز اللي انا هبتدي اشتغل. بدخل مكان الماركر، اسحب الخيط واخرج منه تحت طبعا حرف الفي للغرزة، الفي للغرزة، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. وشكرا للماركر، انا خلاص كده مش محتاجة، انا مجرد بس حطيته علشان اقدر بس ايه اميز المكان اللي انا هروح اشتغل فيه. وهبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل غرزة بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحدة لغاية ما الف الدوران ده كله واوصل تاني لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. كده دي الغرزة رقم 29. غرزة رقم 30 اهي. طيب هنا انا المفروض طبعا انا عندي هنا 3 سلاسل عاوزة اشتغل عليها. بعد بس السلاسل بتاعتي كويس ابتدي اشتغل على الحلقة الخلفية لكل سلسلة، او هشتغل على الجانب ده في الحلقة الامامية لان انا محتاجة اشتغل في الحلقتين التانيين في الجهة المقابلة. بدخل فوق كل غرزة اشتغل عليها عمود بلفة واحد كده، 1 2، واخر غرزة عندي هي بس ضيقة شوية بس ايه برضك هنعرف نشتغل عليه، 3. كده بكون وصلت بقى لنهاية السطر عندي، المكان اللي انا ارتفعت منه. بدخل تحت حرف الفي للغرزة الاولى وبقفل بغرزة منزلقة. ده دايما هيكون مكان البداية عندي. طيب انا هنا عندي القدم دي خلاص بقت ايه زي ما احنا شايفينها، اتقفلت معايا بالشكل دوت اهو. شايفين اهو، بصوا حتى هنا من الجهة دي اهو كل رجل مقفولة. حابة تزودي عدد السلاسل اللي في المنطقة دي مفيش اي مشكلة، زوديها زي ما انت عاوزة. وبفضل اقرر اني بشتغل فوق كل عمود عمود بلفة زيه لغاية ما بوصل. هشتغل على السطر اللي احنا ابتدينا بيه ده كمان 5 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بقى معانا 6 سطور. السطر اللي اشتغلناه مع بعض قفلنا بيه الرجل، وبعد كده 5 سطور بعد منه بقى المجموع عندي 6 سطور. ابتدي بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، ابتدي ارتفاع سلسلتين. في امكانك دلوقتي على فكرة تشتغلي جهة اليمين او جهة اليسار. لو انا هشتغل جهة اليسار بطريقة طبعا الشغل الكروشيه فبشتغل على داخل الشغل، اما لو جهة هنا الاتجاه اليمين فانا ببتدي بردك اجي اتجاه اليمين كده، لكن همشي بردك جهة اليسار، لكن هنا هكون على الشغل من بره.
يعني زي ما انت حابه ابتدي اشتغلي كده او كده، الاتنين واحد. طيب هنبتدي نشتغل كده او كده، هو عامه الوش هنا او الوش هنا هيكون شكل واحد، مفيش اي مشكله. تعالوا نبتدي نشتغل. احنا بنبتدي نشتغل ازاي بقى؟ بنبتدي نشتغل كل غرزه فوقيها غرزه لمسافه 3 غرز كده، 1 2 ورقم 3 انكريس تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. نرجع تاني 3 غرز الجايين، 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 انكريز فيها تزايد يعني بشتغل فوقيها عمودين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. وبكرر السطر بتاعي غرزتين بدون تزايد، ورقم 3 فيها تزايد، غرزتين بدون تزايد، و3 فيها تزايد، عمود عمود عمودين، وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر ببتدي بقفل بغرزة منزلقة فوق أول عمود بلفة اشتغلناه. هبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق العمود الأول دوت بشتغل عمود بلفة 1، ودايما في المكان ده هشتغل عمود بلفة 1. هبتدي الف الخيط على الإبرة، هسيب المكان العمود واسيب بعد منه 2 فراغ، واشتغل في الفراغ اللي بعده 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده، 1 2 3، 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3. من فوق مش هاخد اي سلاسل، من تحت بسيب 1 2، وفي رقم 3 بشتغل عمود سلسلتين، 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفة 1. برجع تاني اكرر، اسيب فراغين من تحت، ومن فوق ما باخدش سلاسل، هشتغل 3 عمود 2 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3، 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 1 عمود 2 3. الف الخيط على الابرة، بسيب فراغين واشتغل عمود سلسلتين، 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وافضل اكرر بنفس الطريقة. مرة بشتغل صدفة كبيرة، صدفة صغيرة، صدفة كبيرة، صدفة صغيرة. من فوق ما باخدش اي سلاسل، من تحت بسيب 2 فراغ ما بين كل صدفة وصدفة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده بنكون خلاص اسسنا او جهزنا المكان للجزء دوت اللي احنا كنا بنشتغله بالصدفات، الصدفة الكبيرة والصدفة الصغيرة. هبتدي في نهاية السطر في اول غرزة ارتفعتها ببتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة، ودايما هكون سلسلتين، وداخل الفراغ الاول دوت عمود، وبعد كده بلف الخيط على الابرات داخل السلسلتين. ما بشتغلش على الاعمدة نهائي خالص، بشتغل على السلسلتين. في الصدفة الكبيرة فوقيها صدفة كبيرة زيها 3 عمود 2 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ اللي هو بيكون فوق السلسلتين، 1 2 سلسلة، وكمان 3 عمود فوق السلسلتين، 1 2 3. وارجع الف الخيط على الابرة، بروح داخل سلسلتين الصدفة الصغيرة واشتغل فيها صدفة صغيرة يعني عمود سلسلتين، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وبكرر دوت زي ما احنا شايفين. فوق كل صدفة بشتغل صدفة زيها بالظبط بالشكل دوت. هكمل بقى، يعني احنا كده اشتغلنا سطر 2. في الجزء بتاع الجاكيت نفسه اشتغلنا 1 2 3 4 5. ممكن نشتغل كمان 3 سطور او 4، يعني نخليهم 6 سطور، مفيش اي مشكلة. خلاص بقى الطول بالنسبة لنا احنا نحدده زي ما احنا عاوزين، لكن انا شايفة ان هو احنا لو اشتغلنا كمان 3 سطور بالتالي هيكون كافي جدا بالنسبة طبعا للسن او الحجم او المقاس دوت. فهكمل كمان 3 سطور وارجع لكم نكمل الرجل التانية مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلنا 4 سطور. وطبعا طول البنطلون تزودي عدد سطور، تقليل عدد سطور زي ما انت عاوزة، المهم ان احنا بس ايه بنكون عارفين الطريقة مظبوطة. بعد كده هبتدي اسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، اسيب مسافة بسيطة من الخيط. لو هتنضفي بإبرة التنظيف بتسيبي 10 سنتي او 15 سنتي، بعد كده بإبرة التنظيف ببتدي ننضف شغلنا. لو هتنضفي بإبرة الكروشيه بالشكل ده ببتدي اسيب مسافة بسيطة، وبسحب الخيط مرة من هنا ومرة من هنا، وببتدي اجي في الخلف انزل من تحت الغرز، وكل بقى ايه الفراغات الموجودة عندي بقدر الامكان ان انا بحاول اخفي الخيط ده كله تحت الشغل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وارجع تاني اسحب لتحت
وارجع تاني اخفيه في الصدفة اللي بعدها، وهكذا لغاية طبعا ما بخلص كل الخيط ده داخل الشغل، او بالخيط والابرة زي ما قلنا مع بعض. طيب بنبتدي نضيف الخيط هنا. ابتدي اسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. اسيب بس الخيط دلوقتي بحيث ان انا اعرف اتحكم في الغرز بتاعتي، وهبتدي اعد عدد الغرز الموجودة عندي هنا. انا محتاجة بردك 30. دي مكان السلسلتين، انا ماليش علاقة بيه، دي اول غرزة موجودة عندي في الفرف في المكان ده. دي بقى ادخل داخل الفراغ والف الخيط حلقة على الهواء في العقدة البداية. هسحب الخيط بتاعي للداخل بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خيط البداية هدخله بس من جوه، وابتدي بردك اسحبه معايا تحت الغرز. برتفع سلسلتين، وهي سلسلتين الارتفاع دول هم مجرد سلاسل ارتفاع. وممكن عشان ما اعملش اي فراغ ببتدي بس يا بنات بصوا، عشان انا عايزه الجزئيه دي تكون مقفوله خالص. شايفين مكان ارتفاع للسلسلتين هنا؟ هدخل عنده، مش عاوزه اي فراغ او ثغرات موجوده معاه، واسحب الخيط بتاعي. ومن هنا بقى هبتدي ارتفع سلسلتين، وابتدي اشتغل على كل غرزه بشكل طبيعي. كل غرزه فوقيها عمود بلفه واحد، عمود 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 لغايه ما بوصل للمكان ده. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. ده هنا وصلت لنهايه الدوران. ده المكان اللي انا اشتغلته الاخير. اول مكان عندي كنت اشتغلته في القدم التانية كان في المكان ده، فمش هشتغل فيه تاني. لكن هشتغل فين يا بنات؟ فاكرين الثلاث سلاسل 1 2 3 اللي اشتغلناهم في الرجل التانية؟ هم بشتغلهم بردك على الواجهه دي. هبتدي بقى الحلقه اللي باقيالي من هنا اشتغل عليها عمود، اتنين، تالت. بكده بكون خلاص خلصت السطر بتاعي. فوق اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة، سلسلتين زي ما احنا شايفين كده. خلاص بصوا المكان عندي ده اهو بقى مقفول بالشكل ده، وهنا كمان بقى مقفول. لو شفنا هنلاقي مكان الحجر بتاع البنطلون ما فيهوش اي فراغات وما فيهوش اي مشكلة خالص تماما زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ابتدي بقى اشتغل بنفس الطريقة اللي انا اشتغلتها في القدم دي. بشتغل بقية السطور عندي. احنا تقريبا اشتغلنا 1 2 3 4 5، وبعد كده في رقم 6 عملنا تزايد، بعد كده اضفت ايه مكان غرزة الصدفات. بكمل بقى انا الرجل التانية مع نفسي، وبعد كده ارجع لكم تشوفوها مع بعض شكل البدلة كلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو ونهاية فكرتنا النهاردة. وده طبعا شكل البنطلون بعد ما خلصناه زي ما احنا شايفين، فمنتهى الجمال والروعة والشياكة وبطريقة سهلة وبسيطة، واتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم. وكده كمان لما بنضيف عليه الجاكيت، والجاكيت زي ما قلنا مع بعض بقى هبتدي اركب الازرار بتاعته. وبعد كده بعمل مجموعة من السلاسل وبلفها حوالين المنطقة دي والمنطقة دي، وكمان المنطقة التانية في الايدين، وبعملها فيونكة بشكل لطيف كده بنزين بيها الجاكيت بتاعنا. بكده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة، وهو البدلة البناتي بطريقة سهلة وبسيطة، واتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.